نطاق القانون احنا وفي ضمن شرعية المحكمة. حقيقة سيد الفاضل الجليل سادة فضل الجلاء، حضرنا هذه الجلسة وكنا متفقين تماما على أن نبدأ صفحة جديدة مع هيئتكم الموقرة لما لمسنا الجلسات ومن ترديد هيئتكم الموقرة دائما أن نحن محكمة قانون ورجال قانون ومحكمة عراقية، وهذا ما جعلنا نتمسك ونسايركم ونتمنى أن يستمر هذا الوضع حتى النهاية. وأبدأ سيد الفاضل الجليل سادة فضل الجلاء بما منحتموه من وقت وسعة صدر لخصمنا الشريف، وما نطلق عليه خصمنا الشريف المدعي العام، تجاوز ال4 ساعات، أن نعامل مثلهم بل نستحق أكثر منهم، ولم نأخذ مثل هذا الوقت لأننا سوف نكون موجزين. ويبدأ زميلي رئيس هيئة الدفاع بالتعليق على ما بدأ من المدعي العام بجلسة اليوم، وإن كان وربما تفاجأ المحكمة أنني قبل أن يبدأ زميلي رئيس هيئة الدفاع بالتعقيب على ما ذكره أنني أسجل شكري إليه، لأنه كل ما ذكره وكل ما وجهه من أسئلة كانت لصالح موكلي، وأثبتت صدق وحقيقة أن موكلي استخدم حقه الدستوري، وأنه لم يكن عابر سبيل على الدجي في ذلك الوقت، بل كان رئيسا للبلاد. وهذه هي الدعوة سيدي الفاضل الرئيس. مفتاح الدعوة هو إيه؟ هل موكلي كان في ذلك الوقت رئيسا لدولة العراق أم لا؟ وهذا هو السؤال اللي أنا بوجهه لهيئة المحكمة، وأطلب من هيئة المحكمة كما هو وجه فوق 50 سؤال لموكلي أن توجه له سؤالين. ليه؟ لأن اللي حبني عليه دفاعي عقب زميلي ما ينتهي من توجيه أسئلة. سؤالين سيد الفاضل الجليل أطمع في ساعة صدر هيئتكم الموقرة. إلزام هذا حقكم، لا تقاطعني مثل لم أقاطعك. موضوع قانوني. لا معلش دقيقة أستاذ. استاذن قانوني. يفترض رئيس فريق الدفاع هو الذي يسأل، هو الذي لا محامي موكل، ويكون مستشارا لا محامي موكل كامل. محامي موكل دقيقة لا ما في محامي. دقيقة أستاذ، أنت ثبتت موقفك بالنسبة لرئيس هيئة الدفاع. احنا قلنا له هو خول لا انا خولته، هو له حق كامل، هو محامي رئيس هيئة الدفاع. لا يجوز، وانما الرئيس يكون محامي عراقي. لا فلا يجوز التخويل، وعليه يجب ان يكون رئيس فريق الدفاع هو الذي يناقش. والمادة تقول وله الحق بالاستعانة بمحامي غير عراقي. مستشار. انا استأذنت من هيئة المحكمة. لا مو مستشار. انا استأذنت من هيئة. لا مو مستشار. ما يجوز. دقيقة. لا قانوني. هو انت قدم توضيحاتك بالنسبة للأسئلة والأجوبة ونجي عليها بعدين. إذا عندك توضيحات. أنا توضيحيني أنا حكتفي بس بسؤالين. سؤال خارج عنه. سؤالين قبل أن يتولى زميلي. أنا لو سيادة المدعي العام لاحظ، وأنا بسميه خصمنا الشريف ومفيش عداوة بيننا ولا حاجة، إنني في بداية سوف يتولى توضيح النقاط، وسوف أعقب في الآخر بعد أن يتولى زميلي رئيس هيئة الدفاع التعليق. وطلبت أن يكون حديثي بعده فإنه ربما لم يأخذ بالي من هذا. أنا سيد الفاضل الجليل توضيحاتي هم سؤالين بس، أرجو من هيئة المحكمة الموقرة، وسوف أعقب عليهم عقب انتهاء زميلي. سؤالين يوجهوا لسيد المدعي العام أو النائب العام كما نذكر. هل كان موكلي رئيسا لدولة العراق في ذلك الوقت؟ وهل كانت دولة العراق لها نظام دستوري معترف به عالميا ودولة ضمن الأمم المتحدة؟ ده سؤال. سؤالك يكون متعلق بموضوع هذه موضوع الوثائق. موضوع الوثائق، ما هو متعلق بموضوع الوثائق. ليه سيد الرئيس؟ لأن موضوع الوثائق عايز أعرف إن ده هو مرتبط ارتباط وثيق موضوع الوثائق. ده السؤال الأولاني. السؤال الثاني يا فندم، كيفية الحصول، برضو متعلق بالوثائق ومتعلق بالقضية، وسوف أثبت لهيئتكم الموقرة ليه متعلق بالقضية. كيفية الحصول على تلك الوثائق التي قام بعرضها ومواجهة موكلي بها. بس دول السؤالين اللي أنا بطلب من هيئة المحكمة الموقرة، وسوف ترى هيئة المحكمة الموقرة الجليلة والسادة الأفاضل أعضاء الهيئة مدى تأثير تلك السؤالين. وربما أرى أن الهيئة الموقرة عقب توضيحي وتعليقي على تلك السؤالين أن تقضي في المواجهة بالبراءة. ثقتي في عدالة المحكمة وأقررها إذا أجاب على تلك السؤالين وعقبت عليهما التعقيب اللازم، سوف أرى تغييرا كاملا. لأن المحكمة دورها إيه؟ التوضيح الحقيقي. وأنا أسجل شكري وتقديري في البداية لما قلت المحكمة لن نبتغي غير وجه الله ولا تأثير علينا غير ضمائرنا. منذ دقائق بسيطة أسجل لكم هذا وأقدره، وأتمنى أن نسير فيه إلى النهاية ويصدر حكمكم العادل ببراءة موكلي ورفاقي وعن حق. لأنني سيد الفاضل الرئيس أتساءل منذ وقفت في هذه القضية، ما هي الجريمة وما هي أركانها؟ ماذا أستطيع أن أدافع؟ انتابتني الحيرة
قبل أن آجي العراق ماذا أتناول؟ تعودنا سيد الفاضل الرئيس أن ندفع ونشكك في ركن من أركان الجريمة حتى تنهار الجريمة بأسرها. أما إذا كانت لا توجد جريمة وادفع بانعدام، وأرجو إثبات هذا الدفع بانعدام، أدفع بانعدام وجود جريمة. انعدام. أرجو إثبات هذا الدفع سيد الفاضل الرئيس. والهيئة الموقرة تسألني لماذا تدفع بانعدام وجود جريمة؟ لأنه كان يوجد نظام حاكم وكان رئيس دولة ولم يتخذ ولم يقتص بيده وبرجاله، بل عن طريق قنوات شرعية. جميع الأسئلة اللي سئلت سيد الفاضل الجليل لصالح موكله، منها سؤال سيد الفاضل الرئيس ظل الجدل حوله وظل وقت كبير يسأل موكلي هذا السؤال، وثابت عند هيئته الموقرة: كيف نما إلى علمك وجود أسلحة وذخائر في الدجيل؟ هل يسأل سيد الفاضل الجليل ويتفق مع العقل والمنطق والسير العادي للأمور رئيس دولة في ذلك الوقت كيف نما إلى علم أنه توجد أسلحة وذخائر في منطقة الدجيل؟ كيف أكون رئيس دولة وعندي أجهزة ومؤسسات ولا أعلم بدبة نملة كما يقال عندنا في مصر في بلدي؟ هذا إدانة لي إن لم أكن وأعلم بما يدور في بلدي بالكامل، إن لم أحافظ على نظام بلدي وحكمي عندما تدور أحداث محاولة انقلاب فاشلة، وأحيل إلى القنوات الشرعية وإلى مديريات الأمن وإلى أجهزة التحقيق حتى إن حدث خطأ من وكلاء النيابة العامة كما ذكر عندما ذكر ربما أسيئهم وليس التسليم أن يوجد فعلا 7 أو 8 أعمار تحت السن. هذا ليست مسؤولية رئيس الدولة ولا مسؤولية وزير العدل سيد الفاضل. أنا لا أريد أطيل عنكم، إنني أرجو تخصيص جلسة كاملة لمرافعتي وأترك التعقيب على جلسة اليوم لزميلي الأستاذ خليل. المحكمة توضح لك إياه. هسه المناقشة على ما ورد بالوثائق المبرزة من قبل السيد مدعي العام، إنما الأشياء العموميات اللي تحكي بها ضمن مطالعتك الدفاعية هاي بعدها مو هسه مو وقتها. أنا قلت سوف أحدث توضيحا لي على السؤالين دول، السؤالين دول بس عايز يوضحوا ويتركوا لحين المرافعة بعد إذن هذا. بس أرجو يعني توجيه هذه السؤالين وسوف يتولى زميلي. السؤالين واضحة عندكم، يعني هو سأل. معلش لا دقيقة أستاذ، بالنسبة لكم أنت سمحت بعد إذن بعد إذن هو قدم استفسارين بعد إذن قدم زكي النائب العام وهذا حقنا. وهذا حقنا يعني. نعم. هل كان في ذلك الوقت موكلي رئيسا رسميا للبلاد؟ بس أنا عايز سؤال واحد إجابة بس. أرد عليك بسؤال آخر، بأنه هل الإجراءات التي تمت وفقا للقانون؟ احنا بنتبارز. لا طبعا. نعم. انت عايزني انا بسأل سؤال وطلبت المحكمة توجه لك السؤال. هل كان موكلي رئيسا رسميا للبلاد؟ بس انا عايز او لا. استاذ بس ولا لا؟ الادعاء العام مو ملزم بأن يجاوب على هذا السؤال. يثبت ذلك بس. اسأل الثاني. ده انت خصم شريف. السؤال الثاني استاذ هو يقول غير ملزم بالجواب. السؤال الثاني. السؤال الثاني. طيب كيفية حصولك على المستندات التي واجهت بها موكلي لجلسة اليوم؟ هذه من مو فقط جلسة اليوم. استريح. جلسة اليوم لو تريد المستندات الأخرى أفندم أنا جميع المستندات. أنا بقول لك كيفية فيما يتعلق بالمستندات التي تقدمت هيئة الادعاء العام بها إلى المحكمة، هذه حصلنا عليها من خلال توجيه كتاب، وذكرت هذا ولكنك الظاهر يعني ما. لا معاك كمل انا معاك كويس. معاك توجيه كتاب إلى دائرة الأحوال المدنية. أنا بتكلم على جميع المستندات. اسمعني، أنا دا جاوبك على مستندات هذا اليوم. أنا دا جاوبك على مستندات هذا اليوم وأرجع لك على المستندات الأخرى عن طريق المحكمة. يا ريت عن طريق المحكمة عشان أوضحه للهيئة الموقرة. وسؤالي الأولاني رفض، وأنا بكرر وبقول له وبناشده انك انت خصم شريف ويجب الا تخرج عن هذا الاطار، لاننا تعودنا وتعلمنا منه ومن احكامنا ومن محكمتنا العليا في مصر ان النيابه العامه هي خصم الشريف الدعوه، ممثل المجتمع ولا مصلحه له في اصدار حكم البراءه. احيانا بنشوف النائب العام معنا بيشتد وعقد صدور حكم المحكمه بالبراءه، نجد النائب العام يبتسم لنا ولا يضير لانه سيؤدي واجبه ومهنته. فانا حبني دفاعي عن هذا السؤال الذي ذكر انه لا يريد اجابتي عليه في الاول وخلاص. انا ما اقدرش اقول المحكمه اللي تخبره انه هل موكلي كان في ذلك الوقت رئيسا رسميا للبلاد ام لا، ويجب ان يساعدني لانه ده من اسس دفاعي، ورفض الاجابه عليه. السؤال الثاني يا فندم وبرضه يتعلق بدفاعي وقضيتي، كيفيه حصولك على كافه المستندات الرسميه التي قدمت لعداله
بس. وهقول برضه لهيئه المحكمه ليه، الجواب. وارجو الا تكون خصومه بيننا. نعم، أنا جاوبت فيما يتعلق بالمستندات التي تقدمت هيئة الادعاء العام بها إلى المحكمة وتم عرضها هويات الأحوال المدنية، وكذلك كتاب إجابة من دائرة الأحوال المدنية في صلاح الدين. هذا بالنسبة لهذا اليوم. أما بالنسبة للمستندات الأخرى، هذه تم جلبها من قبل أشخاص مشتكين، شهود، جمعيات، منظمات، وقاضي التحقيق جمع هذه المستندات وأحالها إلى محكمة الجنايات وهيئة الادعاء العام. سؤال آخر؟ يعني وجدت، معلش سيد الفاضل الجليل، قنوات شرعية تستطيع أن تحصل منها على هذه المستندات. انت سألت وانا جاوبتك، وانا ليس في صدد استنطاق او استيضاح. اذا عدة جواب، اذا عدة اي امور من خلال الدفاع مالته ومن خلال الدفاع في نهاية الجلسات، فانا لا اجيب عن اي سؤال. استاذ بامكانك ان نجاوب. دقيقة استاذ. دقيقة استاذ. طب بالنسبة لكم، انتم باعتبار وكلاء حق الشخصي، اسئلتكم متعلقة بالمسائل الحق الشخصي، مو مسائل اخرى يعني. من هاي المحكمة لا تعتبر هذا السؤال اللي سألته. واذا عندكم سؤال اخر متعلق بقضايا حق الشخصي، تمام. نعم غير هاي ماكو، ما يخالف. لا ما لك حق اثبات الدعوة. انتم لكم اثبات الدعوة بس مو مسائل. مدعين بالحق الشخصي. نعم. مشتكين ومدعين بالحق الشخصي. اي. وكالة، فمن حقنا انه نسأل. ما يخالف. سؤالكم مو تكون يعني سؤال. هذا السؤال يعني الادعاء العام تسأله، مو انتم متعلقين بقضايا اثبات الدعوة من حيث طلب حق الشخصي، لا غير. لا تطرقوا الى مسائل ما يخص مهمتكم. اي لا اي. القانون قال كده، الا يتناول الدعوة الجنائية. دقيقة استاذ. انت عندك سؤال؟ استاذ المحكمة المحترمة، نحن وكلاء المدعين بالحق الشخصي. اي. نتمنى او نطلب من المحكمة انه يتسع صدرها لبعض الاسئلة اللي توجه للمتهم. يعني احنا فرصتنا جاي نشعر بها يعني ضعيفة، ما فتمنحنا فرصة كافية لمناقشة المتهم. المحكمة سبق ان منحتكم فرصة كاملة للأسئلة والأجوبة. عندنا أسئلة هسه. انتم يعني أسئلة خارج. لا استاذ، مو خارج من خلال الإفادة، من خلال نطاق مهمتكم. لا استاذ، لا. السؤال وأسئلة ضمن نطاق مهمتكم كوكيل عن حق الشخصي. استاذ، نحن وكلاء المدعين بالحق الشخصي تطوعنا للدفاع عن أهالي الدجيل، ولا نتمتع بأي حماية أمريكية أو عراقية كما يفهمها البعض، كما لا نتمتع برواتب أو مزايا مادية. ولكن الذي استصرخنا للترافع في هذه الدعوة هي دموع اليتامى وعويل الأرامل وصراخ الثكالى. سؤالي اللي أحب أوجهه للمتهم عن طريق محكمتكم المحترمة، أن المتهم عندما كان يروم إلى الذهاب إلى مكان ما يذهب بأكثر من موكب، بعضها وهمي وبعضها حقيقي. استريح. لا استريح. ما ندخل على الدعوة الجزائية. استريح. بعض يذهب بأكثر من موكب، البعض وهمي والبعض حقيقي. سؤالنا، هل أن الموكب الذي تعرض لحادث الاعتداء كان الموكب الوهمي أو الموكب الحقيقي؟ استاذ هذا سؤال جزائي، هذا ما هاي معلومات يعرفها أي عراقي. حق مدني هذا. هاي يعرفها أي عراقي. إنه المحكمة حترد يا أستاذ خليل، أنا عارفة السؤال ده. متهم. بإمكانك عدم الجواب، بإمكانك السكوت. ما عندك جواب. سؤال آخر. هل أن جميع أعضاء محكمة الثورة ومن ترأسها هم من الحقوقيون؟ سؤال أطلب إجابة. أنا أتعامل وياه كرئيس دولة، هو يشرف على تعيين. جواب. عندك جواب على السؤال؟ لا يا سيدي. استاذ طه ياسين رمضان ترأس محكمة الثورة وصدر قرارات إعدام لهاي المحكمة. ماكو هيك حكي. طيب استاذنا الفاضل، لم يترأس الاستاذ طه ياسين الملاحظ الثورة ابدا، والمعلومات اللي قالها خاطئة. الملاحظ من غير واردة، مو خاطئة، غير واردة. الملاحظ من مقتبس الحكم الموقعون العقيد إضافة أنه المدعي العام نقيب. يعني هل يجوز وفق القانون أن يحاكم مدنيون في محاكمة عسكرية معظمهم جنرالات عسكرية؟ أسأل هذا السؤال. أنا أريد جواب وفق القانون. يمتنع السؤال وفق القانون. جواب.